كنا وياك، هذول راح يطبون بعد. ها حيدر، راح تاخذين باله اليوم ذني شنو؟ يجون يقعدون؟ اي خليني مصلات هنا. يجي عوفن ترتب ادري شو راح يصلون هم هناك شنو؟ اهم شيء الهويات هسه، مخاف يطبوا لك بحجة مراجعين وهاي وتلاص. والله ويجربون يشوفوك مثلا. ما يخابر، ما يعرف يخابر. اي مو هذا شو اسمه على ابو يشوفون واحد يدقق على الهويات. لا تحياتي. انا قلت لك جاي يصرون على البيبان. جاي يصرون على البيبان هم هسه.